اهلا اهلا اهلا. شراك لاباس؟ خير غاية. انا ما ندشنوش تنشوفهم يلعبوا. وين راه ال sous-divisionnaire؟ اروح اروح. واش راك؟ لاباس. لاباس. او ندشن حاجة مش réceptionnée. لا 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 سامح. ما ندشنش حاجة مش réceptionnée، كي ت réceptionner وتسيني تاع مازال. عاد ندشنو، ما نعجلوش الامور. هكذا قلنا الشعبوية ما كاش، قلنا الممارسات القديمة ما كاش، ما ندشنش حاجة مش réceptionnée. يا اخي اليوم اليوم الوطني الشهيد، هذا احسن شيء نخدموه للشهيد هو الوفاء بالعهد. مادامنا نبريكولو ما وفيناش بالعهد، alors بطلونا من ممارسات. ما بغيتش برك مني راهي الامور مليحة، sinon تكون تصرف واحد اخر. ما من جي انا ندشنو كرسلت لي تقول لي ما تدشنوش، ما ندشنوش، ما ندشنش حاجة مش réceptionnée، ما ندشنش حاجة مش réceptionnée. هذا نقص نشدو عندي، يا ندشنو يا ندير به حاجة واحدة اخرى. خاطر وراه هاك وقتاش نرجع ندشنو؟ Une affaire d'une semaine يكون هادشي راه في ال nettoyage في la gomme. ندشنها الزهل اللي كيما هكا. السلام عليكم. لاباس. نعاود نولي الرئيس.